Poker face. It's a video. أنا مريم هون بتكلمني عن هواياتها. مو مهم إيش هواياتي، إذا أنت ما عندك مواهب وفاشلة لا تحاولي. لو سمحتي لا تقللي أدب، إحنا احترمناكي وجبناكي هون بسرعة عشان في برامج تانية. والله آسفة، أنا كذا أحب أتغشمر، إحدى هواياتي التنكيت، لا تطردوني please. انت شايفتيني عم اضحك؟ يلا خلصي. طيب انا احب اطبخ، مو دائما يعني، اسوي اندومي بالورق عنب، تحطين اندومي مع ورق عنب ويطلع اندومي بورق عنب. وبعد احب ارقص باليه واسبح بنفس الوقت، اسمه رقص الباليه السباحي. سمعنا انك تعرفي تغني. لا لا لا، ما ابي اغني، استحي. اقول جيبوا المايك وين؟ وحطوا لي صدى، بغني عشانكم. يا ليل يا عيني يا ليل يا ليل، حبيبي راح وين؟ وين الحلو وين؟